السؤال ده جميل جدا. واحدة عندها 30 سنة بريزنس بإيه؟ ببروسس على الإيه؟ الرايت أنكل، بروز جامد كده after a mild trauma، حصلت لها mild بسيطة جدا to the ankle yesterday. يعني ده ما نقدرش نقول إيه إن هو حصل حتى في ساعتها، ده يعني جاي لها إيه متأخر، يعني delayed يعني، ومايلد تروما بس، وحصل البروز الجامدة دي. She has a history of 3 spontaneous abortions last year. دي significant على فكرة الكلمة دي. أنا لما بلاقي repeated spontaneous abortions بفكر في حاجات معينة أقول لكم عليها دلوقتي. الفيزيكال اكزامينيشن بتاعها كان نورمال فايتال ساينس وسوالن بروز، كانت يعني طاف البروز بتاعتها with tenderness on the right ankle، كمان على الرايت انكل ايه واضح البروز جامد ايه وتندر. البلاد تيست ريفيل نورمال بليدنج تايم، نورمال بروثرومبين تايم، اند نورمال activated partial thromboplastin time. الله، ده الموضوع كبر كده. يعني كله نورمال بليدنج تايم والبروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم. امال ايه سبب البروزس دي مع ماينور ايه تروما؟ What is the most likely ايه clotting deficiency؟ الحقيقه السؤال ده جميل جدا. ليه؟ هقول لكم دلوقتي. هو يوم ما انا يجي لي repeated abortions في حاله، انا بفكر في عده احتمالات. لما تبقى حاجه ايه ميديكال كده internal medicine، افكر في ايه spontaneous repeated abortion في واحده ايه healthy ما عندهاش يعني ما اشتكتش من حاجه قبل كده. دي ممكن تكون lupus anticoagulant اللي هو انتي فوسفوليبيد ايه انتي بودي سيندروم، او lupus anticoagulant بتعمل repeated ايه recurrent abortions. بس اللي عندها lupus anticoagulant بيبقى عندها ثرومبوتيك تندنسي، هايبر كواجيولابيلتي، مش ايزي بروزنج، مش العكس. ده هنا دي عندها ايه سيوله في الدم اكتر، عندها بروزز بتحصل، فدي ما هياش لوبس انتي كواجلانت. دي حاله اخرى جالها تروما بالليل امبارح ومايلد تروما، والنهارده جت ايه البروزس بدات تبان متاخره زائد الريبيتد ابورشن. كل دي بيخليني اتجه والنورمال. خدوا بالكم كل حاجه نورمال، عن سكه الكواجيليشن كاسكيد كلها شغاله زي الفل ما عدا حته واحده اللي هي فاكتور 13 ديفيشنسي. سؤال ايه لافف شويه بس لذيذ. فهنا لما اجي اتكلم عنها ادي البروزس ايه اللي بنتكلم عنها في الانكل اللي جات لها ديليد هيموريج، بيحصل بروزس ممكن بعد تروما بمده طويله، وريكارنت سبونتينيوس ابورشنز يوجوالي ممكن تبقى ممكن تحصل مع الايه الفاكتور 13 ايه ديفيشنسي. سببها ايه؟ الميكانيزم ايه؟ بيبقى انستابيليتي اوف ذا كلوت اللي بتتكون بفاكتور 13 بتبقى انستيبل طالما في ديفيشنسي، فيجي الكواجيليشن كاسكيد شغال كله نورمال لحد اللحظه اللي ما قبل الاخيره، خلاص هو تمام نورمال، ويجي على الاخرانيه اللي هي محتاجه فاكتور 13 اللي هي بتاعت الاستابيلايزيشن بتاعت البلاد كلوت، هتضعف تروح فكه ايه عامله ايه البروزس ايه متاخره بالمنظر ده. فهو فاكتور 13 ديفيشنسي ديت بتمنع الايه الفايبرين كروس لينكينج اللي بيحصل في الكلوت في الاخر، ويخليها ايه كونتراكت ويلمها. فده تبص تلاقي بعد ما توصل لمرحله الكاسكيد يشتغل وكله، يجي الكلوت دي ما تعرفش تبقى منتند وتفك ايه ويحصل ايه البروزس. الكونديشن دي معاها نورمال breathing time, prothrombin time and activated partial thromboplastin time. واحد يقول لي ليه نورمال؟ يعني اقول لكم تعالوا معايا ثانيه واحده. ليه؟ ادي لحظه ايه الكاسكيد الكواجيليشن فاكتور اللي قبل كده اللي مسؤوله على البروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم، وهنا البليتلتس ملهاش علاقه، البليدنج تايم هيبقى نورمال، وكل ما قبل هذه المرحله في الكواجيليشن سليمه لحد ما نوصل للمرحله دي. الثرومبين بيحول فايبرينوجين ايه لفايبرين مونومر، والفايبرين مونومر يتحول لبوليمر، والبوليمر ده محتاج في النهايه فاكتور 13 وكالسيوم عشان يعمل فايبرين ايه كلوت. المشكله عندي كل اللي فات يعني الكاسكيد بتاع الكواجيليشن سواء اكسترينسيك او انترينسيك باثويز شغالين سلام 100%، مفيش اي مشكله. عشان كده البروثرومبين تايم كان سليم، والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم كان سليم، والبليتلتس نمبر سليمه ما فيهاش ولا، والفانكشن فالبليدنج تايم كمان كان سليم.
ولكن عندي مشكله هنا في اللحظه ان هي البوليمرايزيشن دي، فدي فتبص تلاقي كله سليم، حاصل بروزس بتبقى ديلايد تيبيكالي، والعيانات دول كتير قوي منهم يحصل لهم برضو ايه سبونتينيوس ابورشن نتيجه ايه البلاسينتا وهيموريجز فيها، ممكن يحصل ايه سبونتينيوس ابورشنز ليهم. فدي كان حاله فاكتور 13 ديفيشنسي بتاثر على تكوين البلاد كلوت النهائيه، عملت الديلايد افكت اللي حصل عند هذه الست. وفي نفس الوقت لقينا يسترداي اتخبطت جالها البروسس بدات تبان بقوه النهارده، والنورمال بليدنج تايم، بروثرومبين تايم، اكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم، وعندها 3 سبونتينيوس ابورشنز. دي تمشي معاها. ولو واحد قال لي لوبس انتي كواجولانت اقول له ده اللوبس انتي كواجولانت بيعمل هايبر كواجولابيلتي، مش بيعمل ايه بليدنج وبروزس. فايه الاثنين دول مع بعض، مع انه ديلايد بليدنج او بروزس، دي تمشي وكلهم نورمال، تمشي مع فاكتور 13 ديفيشنسي. لو هي اي كواجيولوباثي تانية في الاغلب هتتضرب واحده من دول، يعني صعب جدا كواجيولوباثي وبروزس مع ماينور تروما كده انها تيجي. لو هي كواجيولوباثي اخرى لابد هتلاقي حاجه، هتلاقي يا بليدنج تايم، يا بروثرومبين يا تايم، يا اكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم متاثرين، لكن كلهم نورمال. دي كاردينال فيتشر ايه لو في ايزي بروزابيلتي كده لفاكتور 13 ايه ديفيشنسي زي ايه ما شفنا. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.